بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. خوتي السلام عليكم. باختصار وبلا ما نطول عليكم، هضر معايا الصحفي ديال دوزيم نهار الاربعاء مع ديك الوحدة، وقال لي على اساس اتفقنا انا وياه على اساس ان الثلاثة غادي نمشي عنده المقر ديال دوزيم اللي كاين في الرباط باش يصور معايا وياخذ الراي ديالي في القضية ديالي، القضية ديال الفيديو اللي راكم عارفينه. مع 1:30 ولا شي حاجة هو يعيط ليا قال لي لا، التصوير تاجل حتى نعاود نعيط لك، راه l'équipe خارجه. داز نهار الاربعاء، نهار الخميس تفاجئت ان داز الروبورتاج في دوزيم بلا الراي ديالي، بلا ما ياخذوا الراي ديالي. نتوما عارفين هادشي مزيان، الروبورتاج راكم شفتوه. مشيت نهار الجمعة باش نستفسر المقر ديالهم، ما عرفتش، قال لي ما كاينش الصحفي، قالت لي السكرتيره ما كاينش الصحفي، قالت لي رجع نهار الاثنين. OK، داز الجمعة، السبت، الحد، اليوم الاثنين. اليوم مشيت لعندهم المقر ديال دوزيم، والصحافة ديك سميتها ديك السكرتيره بقات كتفلى عليا، لا واه ما كاينش، بدات كتغمز الاخر، لا ما كاينش، لا ما كاينش. المهم بقيت مصر مصر حتى جابوا لي الصحفي، وجا داك الصحفي وكانت عندي معاه هاد ال conversation هادي، نخليكم تسمعوها وغادي نرجعوا من بعد. دابا غمزتيه قدامي. سير اخويا شوف لا صافي غيسك، انا هضرتي بحال هكاك، سير شوف ما تغوتش. علاش هضرتي بحال هكاك؟ وانت تستحمريني انا؟ واش تستحمريني؟ اش درت لك انا؟ ما تغمزيش عافاك، سير شوف واش كاين، راه متاكد دابا واش كاين. سير اخويا شوف انت واش كاين. راه كاين، متاكد انا باللي كاين، بلا ما تقولي لي واش شوف واش كاين، راه كاين، مع دام غمزتيه راه كاين. ما تنغوتش عليك اختي، ما تستحمرينيش. هي هضرتي هكاك، هي هضرتي هكاك. لا لا، ما تبقاش يرحم لك تغمز. الوالدين، جلس هنايا. ما تقيسينيش عافاك اولا، ما تقيسينيش اولا. قول له جلس هنا الله يعطيك الصحة، سير جلس تماك تيبان هو، ما كاين حتى مشكل. شوف انا ما غاديش تحشي لي وغتمشي لتما وتخليني انا هنايا تنتسنى. لا غير حسن، لا غير انا بالادب. لا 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 لا، لا غتعطيني حقي، تعطيني حقي. لا غير عيط لها، غير عيط لها، ما غاديش تخليني تنتسنى انا وهي تمشي تحشى تما. لا صافي. لا لا ما كاينش. غادي تهضري مع السيد، غادي تقولي له يجي. انا هو السيد. انت هو السي ابراهيمي؟ آه. انت هو السي ابراهيمي. عيطتي ليا وقلتي لي غادي دير معايا روبورتاج. ما درتش، لا ما كنتش غندير معاك روبورتاج. انت وعلاش قالوا لي ما كاينش دابا؟ علاش كذبوا عليا دابا؟ ما كذبوش عليك، انا كنت غير في المونتاج. قالت له طلع وكاين، وعارفه هي بلي كاين وغمزات وقدامي. شكون هو؟ فهمتي؟ دابا السي ابراهيمي قلتي لي غادي دير معايا روبورتاج نهار الاربعاء. غندير معاك روبورتاج. قلتي لي غتاخذ الراي ديالي، قلتي جي عندي نهار مع الثلاثة. بلاتي. مع الثلاثة. بلاتي خلينا نهضر. مرحبا. هاد الهضرة كاع اللي قلتي كاينه. قلت لك غادي نعيط لك وقلت لك اودي راه تاجل. مع الثلاثة قلتي لي نجي عندك. وصلت ليا. قلتي لي مع الثلاثة نجي عندك. قلت لك غنعيط لك. عيطت لك من بعد. قلت لك اودي راه تاجل. تاجلات التصوير معايا. وعلاش خرج الروبورتاج غدا بلا بيا؟ بلاتي بلاتي. كاين فيه التصريح ديالك. فين راه التصريح ديالي؟ كاين. فين راه التصريح ديالي اللي كاين؟ كاين التصريح. ما كاينش التصريح ديالي يا شريف. كتقول فيه عباد الله العيالات كيتحرشوا. هذاك فيديو ماشي تصريح، هذاك فيديو ماشي تصريح. هذاك هو انت هز الفيديو ديالي. لا لا، انا قلتي لي هذاك هو السؤال اللي كنت غنطرح ما عليك. عطيتينيش التصريح. هذاك هو التصريح. دابا انا بغيت حق الرد. دابا انت تسببتي في الخلعة ديال الوالدين ديالي وقلتي لهم، حسبت لهم بلي راني في الحبس والمحاكمه، ومحاكمه ما كايناش، ظلمتيني. ما كاين حتى شي محاكمة، فهمتي؟ وتخلعوا عليا. شوف، انا ما قلتش. وتخلعوا عليا الجيران، تخلعوا عليا العائلة. الجمعية هي اللي قالت، انا ما كنقولش. التصريح عندي ديال الجمعية ديال انا من حقي نرد على راسي، من حقي نرد على راسي، وفي نفس القناة وفي نفس المساحة الاعلامية. شوف، راه ماشي جريدة باش غندير لك المساحة الاعلامية. غتدير لي نفس انا حنا انا ماشي، انا صحفي في وسط مؤسسة كبيرة. الهضرة اللي غتقولها كتبها للمدير العام. مرحبا. كتب له قول له ودي voilà هاش كاين. يعني دابا حرمتوني من حق الرد ياك. هو غادي واش دابا انا كنهضر معاك. تصنت ليا. واخا السي ابراهيمي. مرحبا السي ابراهيمي. ما تكونش معصب الله يرضي عليك، لان التصريح معصب ما والو. التصريح ديالك كاين. ما كاينش التصريح ديالي الا داك الفيديو قلتي لي غناخذو معاك التصريح غتهضر، ماشي غتاجل، لان كان تاجل يعني قصيناك، يعني قصيتوني ما نقولش الراي ديالي. هذه ما تلومهاش بعدا. لا ما نلومهاش انا، الله يسامح ما نلومهاش، ولكن تقصي ما عطيتينيش المؤسسة ماشي معايا انا كاع، لان انا غير موظف في المؤسسة. ما عطيتينيش نقول الراي ديالي. المؤسسة قالت لك ما تعطيوش الحق يقول الراي ديالو، دوزو غير الفيديو ديالو، دوزو الفيديو ديالو في الروبورتاج. اسمح لي، انت كتأول دابا. ما تنأولش. لا كتأول. وعلاش اسيدي ما عطيتونيش الحق؟ علاش قلتي لي في الاول غادي نصوروا معاك وعاوتاني قلتي لي ما نصوروش معاك؟ لقينا بان التصريح ديالك اللي غتقول لي انا لا ماشي داكشي اللي كنت باغي نقول. ماشي دابا انت راك تسببتي لي في مشاكل مع العائلة ديالي. الناس شافوا الروبورتاج وتخلعوا عليا، حسبت لهم كاينه محاكمة، في حين ان ما كاين حتى شي محاكمة، حتى بوليس ما عيطولي. فهمتي؟ ماشي البوليس اللي غيعيط لك، علاش البوليس غيعيط لك؟ المهم هما رفعوا دعوه. المهم انا بغيت نبان في ذاك الروبورتاج وبغيت نهضر. ودوزتي غير دوزتي الاراء اللي ضدي كاملين، وما دوزتيش الاراء اللي معايا، في حين ان معايا بزاف ديال الناس. كتب المدير العام، ما كنتش ضدك، كتب المدير العام. قالت لك اودي لا ما خصوش يصور العيال، واحد كيقول لك لا راه دوزتي غير هادوك. كاين واحد دابا انت كتهضر معايا ولا كنهضر معاك؟ علاش عيطتي لي من الاول؟ علاش عيطتي لي من الاول الا بغيتي تعرف الراي ديالي؟ علاش عيطتي لي من الاول؟ ما كنتش شفت هذاك التصريح ديالك، ما كنتيش شفتيه، ما شفتوش. ملي قريت visionné ت التصريح ديالك صلاح لا نفس الهضرة اللي السؤال ديالك. علاش ما غاديش دير معايا دابا؟ انا نسولك، انا غندير معاك واش انا موقع القناة ديال بوا غندير معاك دابا. انا بغيت حق الرد، كتب المدير العام، كتب المدير. لا انا راه كاين الله هكا في البلاد، فهمتي، كاين الله هكا غادي ناخذ حقي. من حقك، وراك ظلمتوني، فهمتي، ودوزتي الاراء اللي ضدي وما دوزتيش الراي. عقلوا عليا مزيان مزيان، انا راه ماشي حيت صغير، ما غاديش ماشي صغير، تبارك الله عليك، انت راك داعيه ديال الاسلام، الله يجازيك بخير. دابا وصلت الرسالة، يلا تبارك الله عليك. كما سمعتوا هذا اسلوب من بين الاساليب الحقيرة ديال هذه القناة هذه، وانتم عارفين مزيان القناة ديال دوزيم كتبين الراي والراي الاخر ما كتبينوش، عارفين الاساليب ديالها، عارفين التعريه اللي كتعري. تبعاني انا على ذاك الفيديو، على ديك اللقطة اللي ما فيها حتى شي حاجة، وما نسات الحفلات اللي كدير ونسات التعريه اللي كتعرى، وراكم عارفين هادشي بلا ما نقول لكم دوزيم كي دايرة. اخر فضيحة دارت هو الناس كيموتوا في الفيضانات وهي دايرة ديك السهرة فيها عبيدات الرما وفيها الشطيح والرديح، والناس راه كيموتوا بالبرد بالفيضانات. راكم عارفين شنو واقع في المغرب. انا عارف، الله يجازيكم بخير بلي راكم مسانديني، الله يجازيكم بخير، راني كنبغيكم بزاف بزاف بزاف، راكم عارف، انا عارف بلي مسانديني. احسن مساندة ممكن تساندوها ليا دابا هو انكم تنشروا هذا الفيديو هذا وتفضحوا هذه القناة هذه، فضحوها اكثر ما هي مفضوحه، وانا ان شاء الله راه حقي غادي ناخذو. احسن مساندة اخرى هو انكم ديروا abonner في la chaîne ديالي، وان شاء الله تسناو الجديد ديالي في هذه السيمانة هذه. انا مستمر، انا فرحان عادي، عايش حياتي عادية، مستمر في حياتي، الدعوة لله واجدة، وان شاء الله الفيديوهات الجديدة واجدة ان شاء الله. كونوا متاكدين انا راني مستمر باذن الله، وماشي دوزيم اللي غادي توقفني، وماشي دوك الجمعيات النسائية اللي غادي توقفني، وماشي ديك الصحفية اللي غادي توقفني. هامناش يدوزو كاملين، هامناش يدوزو كاملين، انا مستمر باذن الله. الله يجازيكم بخير، السلام عليكم.